إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده مع شرح جديد على قناتكم قناة سيف للشروحات والتكنولوجيا. النهارده الشرح بتاعنا خاص بالويندوز وتلبية طلب كتير من مشترك القناة كانوا طلبوا مني حل مشكلة فلتر فوتوشوب 2022. طبعا انا كنت نزلت طريقتين لحل المشكلة ديت، والنهارده بإذن الله هتبقى الطريقة الثالثة. دي الطريقة الأولى هيت، ودي الطريقة الثانية زي ما انتم شايفين. هسيب جميع الروابط في الوصف اسفل الفيديو. دي الطريقة الثالثة يا جماعة. ده الموضوع بالكامل اهوت، انا عامله لكم في خطوات، طبعا خطوات بالصور زي ما انتم شايفين بكل سهوله اهيت. تتبع الخطوات ديت ان شاء الله باذن الله المشكله هتتحل. احنا هنستعرض مع بعض دلوقتي الطريقه عملي زي ما انتم شايفين. نروح نفتح الفوتوشوب نشوف الفلتر متفعل ولا لا. زي ما انتم شايفين الفلتر مش متفعل اهوت. نروح كده نحل المشكله، نفتح كورس السي زي ما انتم شايفين، ونيجي عند فولدر مستخدمون ونفتح الفولدر اللي باسم الكمبيوتر بتاعنا زي ما انتم شايفين اهوت، ونروح نظهر الملفات المخفيه زي ما انتم شايفين من هنا من عند عرض، وننزل تحت عند اخر اختيار اظهار ونعمل الملفات المخفيه. طبعا هو كان بيبقى ظاهر كده، نروح نستعرضه مع بعض كده ونظهرها زي ما انتم شايفين. نيجي عند اب داتا، نفتح اب داتا كده، ونيجي عند اخر اختيار نفتحه، ونيجي عند فولدر ادوبي نفتح فولدر ادوبي، وننزل تحت خالص عند فولدر اليو اكس بي زي ما انتم شايفين، واي اكس بي زي ما انتم شايفين اهوت، ونفتح الفولدرات دي، ونيجي عند الفولدر اللي برقم 23 نفتحه مع بعض، ونيجي عند اول اختيار نفتحه، ونيجي عند رابع اختيار، ونيجي عند تاني اختيار كده نفتحه مع بعض. ماشيين بالخطوات اهيت. نيجي نمسح الملفين دول خالص، وبعد ما نمسحهم نقفل كده، ونروح نقفل الفوتوشوب زي ما انتم شايفين، ونعمل ستارت للجهاز. لازم نعمل ستارت للجهاز. نفتح البرنامج كده كده. احنا عملنا يعتبر اول خطوة. نروح نشوف كده مع بعض البرنامج. نفتح مشروع جديد كده ونشوف الفلتر كده. طبعا الفلتر مش لسه مش هنلاقيه متفعل زي ما انتم شايفين اهوت. نروح نعمل الخطوة المهمة، نروح نعمل تسجيل دخول على ادوبي. ولو انت ما عندكش حساب على ادوبي هسيب لك الرابط تعمل حساب بكل سهولة. نروح نسجل مع بعض كده. طبعا الخطوة ديت مهمة جدا جدا يا جماعة زي ما انتم شايفين. نروح كده ادينا عملنا تسجيل دخول زي ما انتم شايفين، وتم تسجيل الدخول. نروح نشوف الفلتر كده زي ما انتم شايفين الفلتر اتفعل بكل سهولة اهوت. نروح نفتح الفلتر مع بعض كده ونستعرضه، لان طبعا هتقابلنا مشكلة تانية. انا قصدت اللي انا اعملها كده قدامكم. المشكلة ديت حلها في الطريقة التانية اللي احنا نزلناها قبل كده. هستعرضها معاكم ونحلها مع بعض بسرعة كده. ننتظر على ما يتم فتح الفلتر. الفلتر فتح اهوت زي ما انتم شايفين. نروح نحمل كده مع بعض عشان نشوف المشكلة اللي هتقابلنا تاني. نروح نحمل اي فلتر كده زي ما انتم شايفين جميع الفلاتر الموجودة اهيت. نضغط على داونلود زي ما انتم شايفين ما تمش التحميل اهوت. نروح نحل المشكلة مع بعض بسرعة. ديت حلها كانت الطريقة التانية اللي احنا نزلناها. هسيب لكم الروابط كلها في الوصف اسفل. نقفل البرنامج ونفتح مدير المهام، ونقفل اي حاجة متعلقة بادوبي زي ما انتم شايفين من مدير المهام. الخطوة ديت مهمة جدا جدا يا جماعة. نشوف اي حاجة متعلقة بادوبي نقفلها زي ما انتم شايفين بكل سهولة كده. لازم نتأكد من الخطوة دي زي ما انتم شايفين. كده بيتهيألي كل حاجة اتقفلت اهيت.
نروح نفصل النت بقى تاني ونشغله، نفصل النت عن الجهاز زي ما انتم شايفين كده، يا دوبك نفصله كده ونشغله على طول بعدها بحوالي 5 ثواني ولا 6 ثواني زي ما انتم شايفين. نشغله تاني، نروح نفتح مع بعض الفلتر كده، ان شاء الله باذن الله هتلاقوا المشكله اتحلت. نفتح مشروع، بالطريقه ديت نكون حلينا مشكلتين مع بعض زي ما انتم شايفين، وان شاء الله باذن الله اي مشكله هتقابلك في الفلتر ده تلاقي حلها في الثلاث طرق اللي احنا نزلناهم دول باذن الله مش هيخرج منها. نفتح الفلتر كده مع بعض، الفلتر اهوت نعمل له تحميل كده نشوفه هيحمل ولا لا، او المشكله هتكون اتحلت ولا لا. زي ما انتم شايفين اهو، نروح نضغط على داونلود، وزي ما انتم شايفين الفلتر اتحمل اهو بكل سهوله بدون اي مشاكل، وحلينا مشكله التفعيل كده وحلينا مشكله تحميل فلات ريات في طريقه واحده. زي ما انتم شايفين نروح نجرب كده مع بعض فلتر تاني عشان محدش يقول في فلتر شغال او فلتر بيحمل وفلتر ما بيحملش. طبعا كل الفلترات هتشتغل. نروح نحمل كده مع بعض، زي ما انتم شايفين كده تم التحميل اهوت بيتحمل. ننتظر لحد ما يتم التحميل علشان محدش يقول ان التحميل ما بيتمش. كده بيتحمل اهو زي ما انتم شايفين، وكده نكون احنا حلينا المشكله. وان شاء الله باذن الله لو حد قابلته مشكله في الفلتر ده ممكن يكتب لي تعليق اسفل الفيديو، وان شاء الله باذن الله انا احاول احلها معاه في اخر الفيديو. اتمنى منكم اشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.